صلى عليك الله يا خير الورى، تعدد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا. نفديك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء. السلام البنات، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ حوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات، اليوم ان شاء الله رايحين نديرو بسبوسه تجي بنينه وتجي خفيفة وسهلة. عندنا لهنا نعقبو نخدمو الشربات. عندنا لهنا البنات راني درت كاس تاع سكر، دوك نزيدو عليه زوج كيسان تاع ماء. هاو الكاس الثاني. لهنا عندي شريحة تاع قارص، دوكا نحطوها على النار على مدة 10 دقائق ونطفيو عليها ونخليوها تبرد. لهنا نعقبو المقادير تاع البسبوسه. لهنا عندي 4 حبات بيض، عندي لهنا كاس سكر، نزيدو كاس سكر. لهنا نزيدو la vanille ونزيدو رشه تاع ملح، رشه تاع ملح، ونزيدو القشور تاع القارص. ها لهنا زدنا القشور تاع القارص، تحبوا قشور القارص ولا قشور تاع التشينه. هيا نخلطوا المكونات، خلطوهم مليح، نخلطو حتى يذوب معنا السكر. هانا خلطنا السكر تاعنا، دوكا نزيدو كاس لهنا تاع زيت، ها هي نخلطوها مليح. خدموا بال batteur تخدموا. لهنا نزيد لها كاس تاع حليب، هانا زدنا كاس تاع حليب. دوكا لهنا نزيدو زوج كيسان تاع دقيق. الدقيق تاعنا يكون شوية متوسط، ما يكونش رقيق. هذا ثاني كاس الثاني. ها نزيدو زوج مغارف تاع فرينه. لهنا نزيدو الخميره تاع الكاطو، نديرو زوج شكاير، هذه الاولى وهذه الثانية، نديرو زوج شكاير. هيا نخلطو المكونات تاعنا. هانا خلطناها مليح. نجيبو تحبوا ديروه في البلاطو، تحبوا ديروه في les moules، انا راح نستعملو في les moules. ها البنات، انا عندي لهنا هذو تاع الكعكات، هاني دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق، وعندي هذو ثاني تاع les tartelettes ثاني دهنتهم بالزبده ورشيت عليهم الدقيق. نجيبو الخليط تاعنا هيا ونعمروه. هيا نعمروهم بهذه الطريقة. ما نعمروهمش بزاف خاطر فيهم الخميره، دوك يزيدوا يطلعوا معانا. دوك نكملوا الكمية كاملة ونلوحوها في ال four. ال four راني مشعلته على 180 درجه، يحمروا معانا من تحت ونزيدو نشعلوا عليهم من فوق. ها لهنا انا كملنا الكمية كاملة، دوك نلوحوها في ال four يبداو يحمروا من تحت، نشعلوا عليه من فوق يزيدوا يحمروا معنا ومن بعد نشوفوه. ها البنات، هاي طابت معنا البسبوسه تاعنا، ها هي، ها هي كيفاه جات. دوكا لهنا الشربات تاعنا تكون لازم باردة باش نشربوا الحبات تاعنا. نخليوها تشرب مليح. ومن بعد انا عندي هذو، دوك نهز الحبة تاعنا هيا نحطوها لهنا. دوك نكملوا الكمية كاملة ونعاودو نشوفوها. لهنا البنات عندي pâte fruits هذه ها هي تاع ال fraise، هيا نديروها لهنا. اذا عندكم كراميل تقدروا ديروا الكراميل ولا طوفيا كراميل لهنا في النص. ها لهنا راني طلعت la chantilly تاعي ها هي هيا، ونديرو كيما هكا. ها هاهي دوك نكملوا الكمية كاملة. ها البنات ها وجدوا معنا البسبوسه تاعنا، شوفوا كيفاه درناها. شوفوا درت لهنا جوز الهند وعندي لهنا الورد زينتها به ها هو. دوك نقسمها معاكم تشوفوها كيفاه جات. ها البنات كي قسمناها شوفوا كيفاه جات من داخل، شوفوا جات مشربه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعطيونا الراي تاعكم كيفاه جاتكم. ديرونا les j'aime، ديرونا abonner للقناة، وشهيه طيبة.